لست عديمة الجواب، ولكن الأسد لا يرد على الكلاب. أشعار. درت ظهري للكثير ليس غرورا، وإنما خشية أن أتعارك مع صغار العقول. لن أشكو، فالشكوى انحناء وأنا نبض عروقي كبرياء. لا تستحقر أحدا وترى نفسك في القمم، فكلنا من طين والتراب نهاية كل البشر. التجاهل يعيد أكبر رجل إلى حجمه الطبيعي.